ازيكم حبايبي، اخباركم ايه؟ النهارده طبعا بنبتدي نحضر في حاجه السحور. كل سنه وانتم طيبين، رمضان كريم عليكم يا رب وعلى الامه الاسلاميه كلها. طبعا هنعمل ايه؟ انا دلوقتي جبت كيلو لبن بلدي. تمام. وهو بيغلي غليته، وهو بيغلي جبت كوبايه زي دي كده، حطيت فيها ميه ساقعه ومعلقه نشا، معلقه نشا واحده. تمام. واللبن وهو بيغلي قمت موطيه عليها، وقمت ماسكه المضرب اللي هو السلك، وقمت مفضياه وقعدت اقلب بيه واحده واحده. وبعد كده قمت قافله، سبته لحد ما يبرد خالص زي ما انتوا شايفين، عمل وش كده. تمام. فهنعمل ايه؟ انا مجهزه كيلو اللبن دوت، طبعا عليه معلقه نشا وكوبايه زبادي. تمام. كوبايه الزبادي دي هستخدمها لكيلو اللبن. هتاخد كوبايه زي ديت كلها، علشان اللي هي الكوبايات اللي هي الزبادي بتاعت سواء جهينه، نسله، اي يعني اي شركه، بالخميره بتاعتها بتبقى اقوى من البلدي. تمام. وحضرت معايا 5 كوبايات. ممكن يعني كيلو لبن ممكن يعمل معاكي 6 كوبايات او 5 كوبايات على حسب الكوباية اللي انت هتعمليها فيها. انا حضرت كوباية زيادة اللي هي بتاعة الايس كريم، حطيتها. وهنبتدي دلوقتي نعمل الزبادي. خليكم معايا. دلوقتي هنعمل ايه؟ كوباية الزبادي هحطها في الخلاط كلها. عملت ايه دلوقتي؟ حطيت كوبايه الزبادي ديت على في الخلاط، ومليتها كوبايه لبن، هضرب كذا ضربه كده علشان خاطر الزبادي ما يكلكعش في اللبن لما اجي اضربه تاني في الخلاط. زي ما انتوا شايفين كده، ضربت كوبايه الزبادي مع شويه لبن الاول، وبعد كده هندلق اللبن. بسم الله الرحمن الرحيم. بص حتى اللبن تقيل ازاي عشان خاطر النشا. طبعا احنا دلقنا اللبن دلوقتي. تمام. هنعمل ايه؟ هنضرب دلوقتي اللبن. تمام. طبعا احنا بنكون مجهزين الفرن بتاعنا على درجة حرارة 200، يسخن كويس قوي، وبعد كده يعني 10 دقايق كده وبنقفل، يبقى جاهز معانا علشان لما نيجي ندخل صينية الزبادي. طبعا هوريكم دلوقتي. اهم حاجة لما تيجوا تصبوا اللبن، احنا دلوقتي ضربنا اللبن اهو. تمام. لما تيجوا بقى تصبوه، اهم حاجه يكون الخلاط يبقى ليه بوز عشان يطلع بوش. ليه هتسبوه زي ما انا هوريكم كده. زي ما انتوا شايفين كده، عشان الزبادي يطلع بوش زي السوبر ماركت او اللبان. بيعملوا بيصبوا كده عشان يبقى الزبادي ليه وش. زي ما انتوا شايفين كده، طبعا الغطيان بتاعت الايس كريم انا غطيت بيها الكوبايات بتاعتها، والباقي قمت مغطية بيه الكوباية كده. طبعا ما كانش عندي كوبايات غطيان للباقي، جبت منديل وقمت عاملاه كده اهو، غطيته بالاستيك. تمام كده اهو. وبعد كده هنحط بقى المية السخنة. انا ما حطيتش سكر على فكرة، اللي حابب يحط سكر ممكن يحط. عندك فراولة انت مخزناها، او مثلا ممكن تجيبي كيلو فراولة، مش لازم اللي هي بتاعة التخزين. هاتي كيلو فراولة، اغسليه كويس وقطعيه طرنشات وتحطيه من تحت، يا اما تعمليه زي المربى بالظبط، وتحطي عليه سكر على النار لحد ما يغلي ويكرمل. وبعد كده يبرد، وتقومي حطاه في الكوبايات من تحت بتاعه الزبادي. تمام. وبعد كده بتقومي صب عليه الزبادي. عندك مانجا برضو، المانجا ممكن تعمليها، تحطي عليها سكر، تقطعيها وتحطي عليها سكر وتحطيها على النار، وتبقى كريمي كده، وتقومي برضو حطها من تحت. عندك اي حاجة، ممكن لون حلويات،
في لون حلويات اصفر، في لون حلويات احمر، ده الوان طبيعيه جدا من عند العطار. وانتي بتضربي الزبادي في الخلاط، بتقومي حاطه نقطتين، عشان هو بيبقى تقيل جدا، بتبقي حاطه نقطتين في الخلاط وهو بيتضرب بتلاقي لونه احمر. تمام، بس ما تقليش منه عشان اللون بيبقى تقيل قوي، سواء سايل او بودر. تمام، يعني ممكن نقطة واحدة كفاية على حسب الدرجة اللي انت عايزاها تبقى حمرا. الاصفر نفس الموضوع. تمام، وتضربيه كويس قوي مع الزبادي في الخلاط، وبعد كده تصبيه. تمام، هنصب دلوقتي المية السخنة زي ما انتوا شايفين كده. انا طبعا شايفين الدخنة، انا حطيه دلوقتي في المية السخنة. تمام، وبعد كده بنحطها في الفرن لحد تاني يوم. الفرن طبعا انت مسخناه على درجة حرارة 200، وبعد كده 10 دقايق او ربع ساعة تقومي قافلاه، وتحطي الصينية فيه لحد تاني يوم الصبح. تصحي بقى، صحيتي 11، صحيتي 12، صحيتي 1، صحيتي 10، طلعي الصينية وبصي على الزبادي بتاعك. اول ما تلاقيه بقى خلاص جمد معاكي، حطيه في التلاجة وتسحري بيه بكرة، وبألف هنا والشفا، وكل سنة وانتوا طيبين.